هل تذكر توجيه محدد من الشيخ بن باز لما كنت تنقل جهودك الدعوية في أبها، وأكيد توصل للمحاضرات والأشرطة فترة هذه الثمانينات الميلادية، هل في توجيه معين من الشيخ بن باز تذكره؟ نعم، كان يؤكد على أمرين. الأمر الأول عدم الافتراق، يقول الاختلاف شر والفرقة فشل، ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. فكان يؤكد يقول لا تختلفوا واجتمعوا على الحق. أيضا كان ينصحنا من مواجهة السلطات. أيوة. نعم، لأنه يقول السلطان إن لم تستطع أن تجعله نصيرا لك فلا تجعله عدوا عليك. عجيب، هذا كلام الشيخ بن باز. هذا كلام الشيخ. نعم، كان يقول منهج أهل السنة والجماعة في التعامل مع الحاكم قائم على السمع والطاعة والنصيحة والصبر والدعاء. نعم، فالصبر على الأخطاء التي قد تقع، والدعاء فهذا منهج السلف الصالح. الإمام أحمد يقول لو أعلم أن لي دعوة مستجابة لصرفتها لولي الأمر. نعم. أيضا النصح، ولكن من قبل من له حظوة، وكذلك عدم السمع والطاعة في المعروف. هذا منهج الذي كان يعلمنا إياه، ويقول لأنك إذا بدأت أنت بمعاداة السلطان أوقفك. نعم، وانقطع خيرك وحرمت، وفي سبيل كلمة تمنع من 1000 كلمة. فلا، اصبر وعالج بالتي هي أحسن، وادعو الله للسلطان وادعو الناس إلى الله عز وجل. وهذا المنهج الذي سرنا عليه من فضل الله. ولذا يعني الحمد لله الدعوة تسير ولم يحصل لها أي اكتراث يعني توقيف أو تعطيل بسبب لزوم منهج الحق.